هذه قدرة ربي، قدر الله ما شاء فعل، إنا لله وإنا إليه راجعون. خويا مات شهيد في سبيل الوطن، إن شاء الله ربي يتغمد برحمة الواسعة. واخويا وبويا وكاع شا عندي خي. كان يحب الخدمة تاعه، كان يحب العمل تاعه ومات في العمل تاعه، كان يحب الوطن، مات شهيد. خويا مات شهيد. خويا نطلب حاجة واحدة، نطلب الدولة تجيب له حقه. خويا مات مقتول، نطلب الدولة تجيب له حقه. خويا كان خدام على عائلة، بوه ما عندهاش، بوه متوفي، عندها ميمتها كان خدام عليها. يرحمه ويخفف عليه برحمة الله الواسعة. وهذا الشيء رانا دايرينها منه خو منه بو منه كل شيء منه. رانا وانا في رحبة بوهم، بوهم اللي توفى راه في عام، بعد راه في عام بعد قريب يغفر العام. هي العائلة تاع هذه هي الله يرحمه، الله يصبرهم إن شاء الله.